دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم الكرعين او بالاحرى الهرقمه. عندنا هنايا الكرعين اللي غسلناهم من قبل، ها هما، وغنحتاجو فيهم الخرقوم، سكينجبير، الابزار، شوية ديال التحميره، كذلك الملحة وشوية ديال القزبر حبوب، وما ننساوش القرفه، وكذلك كمية من الحمص. هنايا انا راني درت الكرعين ديالي، غنزيد نكمل هادو اللي بقاو. من بعد ما درنا الكرعين في الطنجره غادي نضيفو عليهم التوابل ديالنا بهذا الشكل هذا، وغنضيف كذلك الحمص. وغنضيف الزيت، ما نديرش كمية كثيرة، غير قليل من الزيت. ما عارفين ان الكرعين كيطلقوا ليدام ديالهم، ما نحتاجوش اننا نضيفوا كمية كثيرة من الزيت. الان انا غادي ندير لهم الماء طايب، يعني الماء غليان، ونديرهم فوق البوطه. من بعد ما يطيبوا واحد شوية باش نضيفوا لهم كذلك الزبيب. خليكم معايا. والان غادي نضيف قبيطه ديال القزبر اللي كتجي متواتيه كثير مع هاد الكرعين هادو، نضيفوها كذلك نزيدوا الماء دافي. الان غادي نضيف الماء حتى نغطي داك الحمص ديالي باش يطيبوا لينا كيف ما كتشاهدوا معايا. المهم هانتوما معايا، انا نوريكم الكمية اللي درت ديال الماء، حيت خصني حتى نغطي الحمص باش يطيب ليا مزيان. هانتوما كيف ما كتشاهدوا ها هي الكمية ديال الماء، يعني وصلت الماء حتى لهنايا، يعني حتى غطيت ديك الحمص ديالي ما يبقاش يبان باش يطيب ليا ويدخلوا الطياب. المهم خليكم معايا، نديرهم فوق النار وانتم معايا. يلا اخوان ديالي، من بعد ما طابوا الكرعين ديالنا غادي نضيف العنب المجفف من بعد ما رطبته في الماء. تسمح على هاد الاصوات. وغنضيف القليل من السكر باش يعطيونا النكهة ويجيو معلكين كذلك. وغادي نضيف قليل من القرفه، واخا ضفناها في الاول ولكن في الاخر باش كتعطينا النكهة كتجي باينة. الان انا غادي نديرهم فوق النار من بعد ما غادي يوجدوا، وها نتوما معايا. ايوا البنات، من بعد ما طابوا الكرعين وغادي نحطوا مع بعضياتنا. بسم الله. ويا اختي ما شهيتك فيهم انت يا اختي يا اختي يا اختي، جاو طايبين من داك الشيء الرفيع. ايوا نتمنى يا الاخوان انكم تجربوا هاد الطريقة هذه، كيجيو رائعين البنات. نتوما يا البنات شوفوا العظيم العظيم على مزويناتو يا اختي، حتى هو نحطوه. ناخذ دابا المغرفه ايوا نحطو المريقه يا البنات، المريقه ها نتوما المريقه جات ملبيه. ايوا هذا هو الطبق ديالنا الكرعين. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم والاستحسان ديالكم وتجربوهم وتردوا عليا في les commentaires، والى اللقاء، بسلامه.